عاجل، نهر النيل يشهد ارتفاعا في نسبة المياه والسبب راجع إلى بكاء المصريين. والله تعالى هاد المصريين قال لك اسيدي حنا ما كنخسروش، سيروا شجعوا كابتن ماجد راه عمره ما خسر. فزتوا علينا بسبب التحكيم، اشتغلت المسرحية يا جدعان. إن مسرحية كدوي عليها واش ديال عادل إمام؟ مسرحية فوزي لقجع. لا، فوزي لقجع راه خاصو يدار عليه مسلسل ديال هاد الإنجازات اللي دار، أما المسرحيات نتوما اللي معروفين بها من زمان عيسى حياته. بلاتي دابا ملي كتربحوا اش كتقولوا؟ احنا رجاله. دابا لا خسرتوا اش كتقولوا؟ كله بسبب الحكم. صافي السي القشع راه كلشي واضح وباين، هادو نهار تزادوا راه ما ودنوش ليهم في ودنيهم، راه قالوا ليهم لا خسرتوا تحكيم ولا ربحتوا نتوما رجاله. راه الروح الرياضية ما عندهمش، واحد اللعاب منهم ما بغاش يسلم على فوزي القجع. واش بغيتيني ندير ليه؟ نضرب برهوش عنده لحية، راه حياته كاملة دوزتها غير كارو. كنبغي نوجه واحد الرسالة لجميع الاعداء، ما تحسدوناش، ديروا بحالنا. وكنقول للمصريين باركه ما تبقاو تتكلموا على التحكيم، ما تنساوش باللي المقر الرئيسي ديال الاتحاد الافريقي راه كاين في القاهرة، وكنتو شحال هادي كتستافدوا من التحكيم وباقيين كتستافدوا منه الى يومنا هذا. شفتوا المغرب كينهج السياسة ديال الكره ناجحة وليتو كديروا فيها علامة. والله الا قال لك خلونا نربحوا ولا نتقلقوا، وتقلقوا ولا شربوا حتى نهر النيل، حنا مالنا. اي سي تشافي الله يبارك فيك، وهي راه كنستحقوا اللاقع. يا قلتوا لي ما تلعبش معاهم وجي تدرب معانا في المعسكر ولا غتندم. كضحكوا معايا. وشوف هاد تشافي ما تعولوش عليا، عولوا على الله سبحانه. دايرين الصليب فتوني نتوما راه ما كتعرفوا الله، وما تكذبوش عليا. الا كنتو غتلعبوني نجي، ما كنتوش غتلعبوني نمشي نقلب على راسي. وراه كنقول لك اصاحبي المنتخب المغربي كان واقف عليا، وراه كنقول لك المنتخب ديال بلادي كان واقف عليا، ومن بعد راه واعدتهم غنجيب لهم الكاس وربحنا. وشوف هاد شافي اخر هضره عندي، شوف ليا شي فرقه نمشي ليها، ترجلوا شوية تريكت الملونين. يلا السي وليد اختار لي شي لعابه من هاد المنتخب وسير قاد ليا الامور ديالك، راه كاس افريقيا راه ما خاصوش يحيدوا لينا شي واحد، وصافي كاس افريقيا ديالنا، صافي غير ندير النية دابا. وغير دير النية وغنجيب لك كاس افريقيا هديه. وتحية للشماعيه، ما تنسوش تشاركوا في القناة وديروا like للفيديو وبارطاجيو، الله يعاونكم.